تخيل أم كلثوم ما غنتش. ده مستحيل. كوكب الشرق وهرم مصر الرابع، فاطمة الآنسة والست اللي كلنا بنتباهى إننا بنسمعها كأنها دليل قوي على الثقافة والذوق العالي. أم كلثوم ما غنتش، كان مين هيغني قصائد فصحى طويلة لشعراء مهمين جدا زي عمر الخيام وإبراهيم ناجي وأحمد شوقي؟ الوحيدة اللي اجتمع على حبها كل الأجيال وكل الأعمار، والوحيدة برضو اللي اجتمع على حبها كل أطياف الشعب من كل الطبقات. قدرت تعمل اللي ما قدرش يعمله سياسيين وزعماء عرب، فاجتمع على حبها الوطن العربي كله. عادة كده لما بتسمع أي مطرب بتقرر في لحظتها يا تحبه يا لأ، لكن رحلة حبك لأم كلثوم بتمر ب3 مراحل. أول مرحلة بتكون صغير كده في مرحلة الطفولة، وأول ما بتسمعها بتستغرب إيه الصوت ده، راجل ولا ست؟ لما تكبر شوية وتدخل في مرحلة المراهقة بتلاقيها بتعبر في أغانيها عن مشاعرك الأفلاطونية الجميلة، فتبتدي تحبها. لكن في المرحلة دي بيصيبك شوية من الملل بسبب الأغاني الطويلة. آخر مرحلة بقى هي اللي بيتم اعتمادك فيها كعاشق لأم كلثوم، وهنا بتكون كبرت ونضجت وما بتعرفش تتسلطن غير قاعدة فيها أم كلثوم وكوباية شاي. أم كلثوم هتلاقيها حاضرة معاك في مواقف كتيرة جدا في حياتك. يعني مثلا أول ما تحس بالندم وتبتدي تبكي على الأطلال وهتعض في صوابعك هتلاقيها بتقول تفت بيه وهي برضو اللي هتتشحتف على أغانيها رغم إنك ما حبيتش قبل كده. حتى اسمع كده: ياما كنت أتمنى قبلك بابتسامة أو بنظرة حب أو كلمة ملامة. طب ليلة العيد ينفع تعدي من غير أم كلثوم؟ طبعا لا. يا ليلة العيد أنستينا وجددت الأمل فينا يا ليلة العيد. أم كلثوم مثال حي على الإصرار والكفاح. جت من أعماق الريف من قرية ما فيهاش ولا مدرسة عشان تكون أشهر مطربة في آخر 100 سنة، وشهرتها دي مش بس في حياتها، ده كمان بعد موتها. أم كلثوم هي اللي علمت الفنانين إزاي الفن يكون قوة ناعمة تقدر تساعد بيه بلدها، فعملت جولة غنائية في الوطن العربي وأفريقيا، فجمعت مبالغ لتسليح الجيش المصري. أم كلثوم رغم وفاتها من أكتر من 40 سنة لسه باقية، عاملة كده زي البارفان اللي كل ما يتعتق ريحته بتبقى أحلى. هتفضل أم كلثوم رمز وصورة حلوة قوي مش بس للمصريين، ده كمان للعرب. فكروني كده أم كلثوم بتقول إيه في الكومنتات وناقشوني كده. سلام.